-12، 43، والجو كلش حار، وهذا بارد، كلش بارد. قبل 3 ايام لو 4 ايام طبعا نزل هذا ال stand، stand ال freeze اللي يسمونه stand split. هذا طبعا شفت عليه دعايات هواية وقلت خل اجربه. والله جبته، بصراحة يعني شو اقول لكم، شغال وفادني هواي، فادني. يعني هسه من تجي تخلي التليفون هنا، هسه شوف اشتغل، اشوفكم اياه. البنكة هاي بدأت تفتر، وهذا المكان يعني هسه راح يقوم يبرد. هذا المكان هسه من هسه برد. يشتغل على wire USB. طبعا سعره 25,000، ولين بالبداية، هذا بعد بدايته، شوية شوية حينزل. او متوفر عند حسين بطة وعند مجمع الاخوين.